بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، باسم الأطفال المسلمين ببرخنبزوم بهولندا أتوجه إلى الآباء والأمهات والأجداد وكل غيورين على الإسلام وجميع المشاهدين على قناة إسلام تيفي وجميع الحاضرين والمستمعين، وأقول لكم شكرا لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، فقد كنتم أنتم السبب في وجودنا هنا في هذه الدنيا، واحتفلتم بولادتنا فأكلتمونا وشربتمونا ولبستمونا وصهرتم على صحة أجسادنا، ومقابل ذلك تتمنون لنا مستقبلا زاهرا وأن نرد لكم الجميل، ولكنني أخشى أن ما تطلبونه كثير مقابل ما قدمتموه أنتم لنا حتى الآن. وأسألكم وباسم هذه الوجوه الطيبة، هل نحن الأطفال بهائم لا نحتاج إلا الأكل والشرب واللعب؟ وقد تسألون بدوركم ماذا ينقصكم وماذا تريدون أكثر؟ أقول لكم وباسم أطفالكم جميعا، نحن لا نريد أن نكون ممن قال فيهم القرآن: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم، والعياذ بالله. نحن نريد الوقاية من النار، ونريد أن تستجيبوا لنداء الله عز وجل القائل في كتابه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. فنحن من أهليكم، ونحن نحتاج الوقاية من النار. ألستم مسؤولين عنا؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته، فأنتم مسؤولون عن أبنائكم خاصة وعن أبناء المسلمين عامة في هذه البلاد. وأقول لكم أيها الآباء والأمهات والأجداد، نعم لقد اعتنيتم كثيرا بأجسادنا، ولكن الكثير منكم أغفل الجانب الروحي فينا، والنتيجة أننا أتعبناكم بسلوكياتنا الغريبة، وربما كره البعض منكم اليوم الذي رزق فيه بالأولاد. فما السبب؟ ألم يقل القرآن: المال والبنون زينة الحياة الدنيا؟ لقد صار البعض منا نقمة على والديه وعلى مجتمعه، تتخطفه الطيارات الهدامة شرقا وغربا. فما السبب؟ أقول لكم أيها الآباء والأمهات والأجداد، لقد اعتنيتم كثيرا بأجسادنا، ولكن يجب عليكم أن تهتموا أيضا بأرواحنا. وكيف ذلك؟ بتعليم إسلامنا بشكل صحيح. ولا تنسوا أننا في بلاد غير إسلامية، وبالتالي فإنه ليس من المعقول أن تتوقعوا من مدرسين غير مسلمين أن يعلموننا ديننا أو نتعلم من الإنترنت. إذا وليس من الضروري أن يكون كل أب أو أم عالما أو أستاذا أو فقيها تخرج من الجامعة، ولكن إذا كان الأمر هكذا فأين نتعلم ديننا إذن؟ في الشارع؟ لا. في المقاهي والملاهي الليلية؟ لا. أو في المدارس العمومية؟ لا، وألف لا. أين إذن؟ إنه المسجد هو المؤسسة الوحيدة
المعبرة عن كياننا ووجودنا كمسلمين في هذه البلاد، وهو الجامع بين أبناء المسلمين رغم اختلاف ألسنتهم وألوانهم ومشاربهم وتقاليدهم، وهو المكان الوحيد الذي تخرج منه كبار العلماء والفقهاء والمربون الأوائل. إذن أيها الآباء والأمهات والأجداد، لا تتعبوا أنفسكم في بناء كثرة المنازل والعمارات وشراء كثرة الأراضي الشاسعة والواسعة وتزعمون أنكم تضمنون لنا مستقبلنا، ولكني أقول لكم وباسم هذه الوجوه الطيبة البريئة إنكم ستتركونها وراءكم ظهريا، سنتنازع عليها بعد موتكم من سيحصل على الأكثر، وستبقى الحصيلة. القرآن قال: ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. إذن ماذا نطلب منكم؟